عليكم حبايبي، واش راكم؟ لاباس؟ صحه بخير؟ جيسبر راكم بخير وعيطتوا بخير وعلى خير. اليوم راني جيت بفيديو ان شاء الله يكون une tarte pour les anniversaires, pour une petite fête, ça dépend. المهم une tarte à la crème chantilly. غادي نوريكم لا جينواز ومن بعد لا بريباراسيون تاع لا كريم اي لا سويت. المهم نبدو دروك ان شاء الله مع لي زانغريديون. عندنا ان شاء الله 8 حبات بيض. امين. تبغي تنقصي المقادير انا راني عطيتهم لك هادو بالدوب باسكو بان المول تاعي كبير، غادي نوريه لك. ها وين غادي نديره، سي ان غرون باسكو باين ندير اون غرون طارت. فوالا عندي 250 غرام تاع فرينه و 250 غرام تاع سكر، ساشي تاع سكر فاني، عندي زاز دو سيترون اي لو فاني اون بودر. غادي نبدو ان شاء الله بالبيض. نبدو نكسروا البيض هو الاول. شاك فوا نقولكم باللي البيض لازم تكسروه افون لا ديروه تكومونسو بيه، ما تحسش تلقوا حبه خاسره ولا ماشي مليحه ولا. المهم ديروا هذه لا ميثود سي ميو. بسم الله. فوالا كما قلت لكم ها هنا البيض تاعي كسرته. كما قلت لكم فو سيباري البيض، سيبارو حبه بحبه وبداو ديروا في السيبيون تاعكم اللي غادي تخلطوا فيه. ما تكسروش ديريكت هنايا خايب تبقوا خاسرين ولا. فوالا درت انايا البيض تاعي وين هنايا كما قلت لكم درت انا 8. نتوما تنجموا ديروا لا مواتي تاع هذه لي ميزور. كما اوليو دو 8 ديروا 4 اف، اوليو دو 240 عفوا 240 تاع سكر ديروا 120. هنايا تاني اوليو دو 240 تاع فرينه ديروا 120 تاني فارين. وهذا لو زاس والفاني كيما تحبوا باش يجي لو غو بيان. وهنايا ما تنسوش راني درت السكر مع السكر فاني درتهم هنايا مع بعض. غادي نخلط شويه تاع البيض تاعي. راكم شفتوا طلعت انا كاع البيض تاعي بيان كوم يفوق. تشوفوا فيه ما تنسوش راني درت لو زاز دو سيترون كان هنايا. ها وين كاع قدامكم. ولازم باش ما تطيحوهاش غير بالعقل. دروك انا غادي ندير لو فاني اون بودر. ها وين غادي نديرها مع لا فارين تاعي هنا. نعاود نفوته في الباسوار. هذيك 240 تاع لا فارين ندير لا مواتي. فو طول طون تفوتوا في الباسوار تاعكم لا فارين اللي كان. هادو لي زاز دو سيترون بقاو لي هنا من الفوق. سي با غاف خلاص ديجا درت هذا غير اللي بقى. سي با غاف خلي هنا نخلط هذيك لا فارين الاولى اللي درتها. ندير مواتي باغ مواتي غير بالعقل هكا طلعي باش ما تطيحيش البيضه تاعك. شوفي طلقي لا فارين تاعك من التحت. لازم بيان ميلونجي هذيك لا بروميير بارتي ومن بعد ندير لا دوزيام بارتي تاع لا فارين. ما ديريهاش دو سين كوب سينو تقعد لك تحت تحسبي بلي تا بيان ميلونجي. فوالا كتشوف خلطت انا كاع بيان لا بروميير بارتي تاعك. شوفي ما بقاوتليش كاع لا فارين. هادو دروك ندير لا دوزيام بارتي اللي بقاتلي. ندير لا دوزيام بارتي تاعي غنكمل هذيك 240 تاعي تاع فرينه. تاني نخلط غير بالعقل
تنكمل كاع نخلط هكا، ندوب كاع ديك الفرينه ما تبقاليش هنا. هيا ونوريكم كيفاش نفرغها في الريسيبيون، في المول تاعي باردون، في المول تاعي، وندخلها للفرن. نقول لكم شحال ديروها تو طون، ديري هكا من التحت وعاودي تقلبي كي من هكا، ما تخلطيش نيمبورط كومون. ايوا انا غادي نخلطها كاع مليح ونعاود نولي لكم. فوالا صاي كملتها، راني هاي خلطتها كاع مليح. فو بيان ميلونجي من التحت باش تشوفي كون تبقى لك الفرينه تاعك ولا هكا. هاي وينه. فوالا ها هو المول تاعي، غادي نعمر فيه. نزلت له بابي كويسون كوتي، درت له شويه تاع، انا عندك دهان ديري دهان، ولا عندك زيت دير. انا عندي هادي سبيسيال هكا تاع لي بلا فابوريزون، درتها كاع لو كوتي. وهنايا سي بارابان ندير دخلت بابي كويسون. دروك غادي نفرغوا العجين تاعنا، العجينواس تاعنا غادي نفرغوها. بسم الله. توجور كيما قلت لك رفدي لي ريسيبيون تاعك في العلا وخوي، فرغيه بيان داخل في المول، ما تهبطيش وتفرغي، باسكو كي تهبطيه كاع تاع تفرغيه يخرج لك غير في داك الكوتي يقعد يتعمر، بصح كي تطلعي الفوق وتهودي يتزربع لك كاع، ما يجيكش معجن في بلاصه ولا. عاوينه شفتوها مليح. من بعد ديري ضربي شويه المول تاعك هكا باش تجي كاع نيشان. فوالا دوك انا غادي ندخلها للفوق de 180 degrés pendant 25 à 30 minutes. خليها تطيب على غردها، شعليها عليها من التحت. كي تبدا تطلع لك كاع بيان، ما تحلي الفوق تاعك ما والو. كي تطلع لك بيان شعلي عليها من الفوق تتحمر، ومن بعد خرجيها كيما قلت لك. كي تشوفيها طلعت وطابت لك خرجيها، جيبي هذوك لي كوردون تاعك دخلي الداخل، ابي في لاباط تاعك لا جينواز، خرجت لك ناشفه. داك الكوردون خرج لك ناشف، ما في لاباط لا والو، سي بون. خرجي لا جينواز تاعك، خليها تبرد على غردها، ومن بعد نزوقوها ان شاء الله. اي من بعد نتلاقى. بسم الله. هاي وينا انا خرجتها. دوك انا نخليها تبرد مليح على غردها، باسكو لا جينواز لازم تخليها تبرد او موا. لا درتيها مع العشيه خليها حتى الغدوه من الدك باش تحليها اون دو ولا اون 3 ولا سا ديبون شحال دير من ليطاج تاعك تاع لا طاخت. وتبدي تصنعي السيرو، تصنعي لا كريم شونتيي، تصنعي شابيت ديري ولا لا كريم ا بور ولا فاصون. انا نخليها تبرد ومن بعد نولي لكم. على شفتوها راني خرجتها، هاي بردت بيان كوم الفو، راهي بارده ما شاء الله. دروك راني درتها هنا باش نبريباريها لها الديكور تاعها. دونك غادي نخليها هنايا كوتي، ونبدا نوريلكم السيرو واش غادي ندير فيه، اللي غادي نسقيه بها. نتوما راكم تشوفوا فيه هادو غادي تقولوا سي كوا سا اون فا دير تو. فوالا عندنا بور لو سيرو 200 مليلتر دو تاع ما، كما قلت لكم 140 غرام دو سكر كريستاليزي. عندي 75 مليلتر تاع قهوه اون ليكيد بريباريتها وجدتها باش انايا لو غو تاع الكاطو تاعي تاع لا طاغ غادي نديره غو كافي. ها هوينا. وعندي هذا لو سكر فاني. فوالا بسم الله نبداو نديرو السيرو تاعنا. فرغو 140 غرام هذه تاع السكر اللي قلت لكم، نديرو كلشي اونصومبل. القهوه و لو سكر فاني، هذا يعطي ان غو فريمون غيان ادير. نبدا نخلط هادو شويه، غير نخلطهم هكا قد ما يذوب هذاك شويه تاع السكر، ونخليه يطبخ بوندون 10 مينوت. غير قد يطبخ مليح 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 وتوخريه. هنا قد يذوب لك السكر واللي يدير هذوك لي روي. هيا قلعيه. فوالا شفتوها كي تطبخ هكا. هيا صاي تقلعيها من فوق الغاز كيما هاك، توخريها. ديجا لا طاغ تاعك راهي ديجا بردت، راهي من الصباح درتيها ولا من العشيه تاع الغدوه من داك راهي بارده، راهي تنجمي تسقي بها ديريكت. انا قسمتها اون 3. هاي وينا، هاي وحده اون بارتي، دوزيام بارتي هاي وينا، اي تروازيام بارتي هاي وينا. هذه ديجا درتها هنايا، ما غاديش تكون هي هذه هي اللي تكون تاع الوجه. انا بديت هذه
اللي غادي نحطها هنايا باش نديكور. ومن بعد نبدا هذه الاولى، ومن بعد هذه او ميليو، ومن بعد هذه لا تروازيام. اصلا غادي تشوفوا كاع قدامكم. غادي نبدا انا نسقي قدامكم، شوفوا مليح. فوالا انا قسمتها بهذا لو فيل. هذا لو فيل ينباع في لي ماغازان سبيسيال تاع لا باتيسري. فوالا قسمتها به، شوفوا جاتني بيان. ديري لو تري تاعك افيك الكوتو، ومن بعد تبدي تقسمي بالخيط. كيما قلت لكم، ها وين لي بارتي تاع لا طاغ تاعي، وها وين السيرو اللي وجدته. دوك غادي نخليهم وانا هنايا دو كوتي، نغطيهم بلا سيرفييت، ونروحو نوجدو لا فارس اللي غادي نديروها. من بعد كي نوجدو لا فارس نديرها في الفريجيدير تبرد، نبدو نسقو فيهم، بعد نجيبو لا فارس نبدو نعمرو. هيا من بعد دروك وليت لكم بور لا فارس. انا عندي هنايا لي فريز راني غسلتهم، خليتهم شويه في الماء بارد يقعدوا باش يقعدوا باردين، ومن بعد غادي نقطعهم دي بتيدي باش نعمرهم داخل في لا طاغ تاعي. بعد نصفيهم في الباسوار تاعي باش يقعدوا نقيين وينشفوا بالماء. عندي لا بودر شانتي من هنايا، عندي 2 ساشي في 2 ساشي، وعندي لو دوزور باش نقول لكم شحال غادي ندير معاها لا كريم ليكيد تكون بارده بيان كلاسي. كيما هذا البول تاعي ريسيبيون انا درته في الكونجيلاتور ودروك جبدته باسكو رانا في الحمان وما تشدلكمش مليح، لازم يكون كلشي بارد بيان. تمتم ديروها في الفريجيدير. غادي عندك هنا في 2 ساشي ديري 200 مليلتر تاع لا كريم ليكيد، وانا غادي ندير 4 ساشي صافي. غادي ندير 400 مليلتر تاع لا كريم ليكيد. غادي نوزنها ونوليكم. فوالا راني وزنتها في الدوز تاعي كيما قلت لكم 400 سيليليتر صافي، 40 سيليليتر باردون صافي 400 مليلتر. غادي نفرغوها هنا. هي الاولى بسم الله. سي لا كريم ليكيد اللي عندك ديريها، تنجمي ديري حليب بارد تاني كلاصي، ولا ديري ماء كلاصي، سي با اوبليجي مع لا كريم ليكيد. نحل لي 2 ساشي تاعي تاع لا بودر تاع لا كريم شانتيي. خلطيها بيان كي تطلع لك، اذا تغومونتي لك بيان وتقساح صاي حبسي. وتبغي تبدلي تاني انا غادي نديرها ان كولور. ديري هذيك تشوفوا فيها مع البلو مع الغوز، راني ميلونجيتها باسكو اللي عندي في الدار راني نخدم به. بصح انا ما غاديش نديرها غوز باسكو لانيفرسير تاع بتي غارسون. غادي نديرها يا جون، عندي لي كولورون يا فير بيستاش. خلطو شويه هكا باسكو ماشي ديريكت تشعلي الباطيخ تاعك، سينو كي بودر تطلع عليك هذيك الغبره. انتيها تشوفي دخلت لك في لا كريم ليكيد. بداي بالنيميرو 1 وخليها باطيخي. هاي وينا تشوفوا شوف سي كان كتولي. غادي ندير قلت لا كولور سيتي روز، انا جو با بيزوان سا. غادي ندير شويه تاع هذا سي كولور بيستاش. هاي هنا كتشوفوا فيها. فوالا كتشوفوا فيها. هاي وين كملتها. تشوفوا لا كولور سي لا بيستاش. غادي نديرها في الفريجيدير نخليها على غير تبرد بيان مليح، تكون بيان قاصحه باش كي نديروا لا فاس تاعنا ونديروا الديكور تكون بيان شاده روحها. ندير فريجيدير ونبدا انا نصفي هذوك لي فريز ونبدا نقطعهم، ونتلاقاو كي نبدا نعمروا لا طاغ تاعنا. اوكي هيا بعد ان شاء الله. فوالا راني وليت لخواتاتي دروك غادي نبداو نسقو لا طاغ تاعنا. انا كنسقي كاع كيما هكا، ومن بعد كي نبدا نعمرهم بلي فريز ولا كريم شانتيي. هيا راني نوريكم. فوالا راني سقيتهم وكتشوفوا فيهم كاع مسقيين مليح. دروك غادي نبدا ندير. هاي وين لا كريم
الشونتيي تاعي. غادي نبدا نعمر الاولى. بسم الله قدامكم. تنجموا ديروها في الفورشيط وتعمروا. ديريها ملسيها بيان، ايطالي بيان لا الشونتيي تاعك. شويه ونجيبو الزوجه. هاهي الزوجه تاني. بعد انا كاع نغلق هنا باش يبقى بيان بروب. ابي عليهم شويه باش ما تجيوناش تجينا كاع على جهه واحده. بون هاي وين كملت الاطارات كاع تاعها بلا كريم شونتيي. دونك غادي ندخلها للفريجيدير تحكم روحها مليح. تفاصون ريحه كما روحها، بصح انا نزيد نديرها شويه فريده كلكو مينوت. نعاود نخرجها ندير لها ناباج تاع لي فريز اللي شريتها دوك نوريه لكم. ندير لها لي غوزاز تاع لي فلور. تشوفوا كلشي قدامكم. اوكي هيا من بعد ان شاء الله. ايوينا نعاود خرجتها من الفريجيدير. شوفوا نشفت بيان كوم يلفو. درك ها وين الناباج اللي قلت لكم انا تاع لي فريز مع الفرامبواز. راه عندي ميلونج. هنا غادي نديره سور لا طارت تاعي. هاوينا هادو هما تلقاهم بارتو في لي ماغازان لو كلير ولا فرونبري ولا بارتو تلقاهم. ديروهم ناباج تاع لي فروي روج. انا كي استعملت لي فريز اون ميليو جبت تاع لي فريز ولا فرامبواز. راني وليتكم دروك. راني خرجتها في الفريجيدير جبتها. راني جبت هاوينا عندي زوج عمرتهم تاع لا كريم شونتيي. وين عمرت فيستاش وعمرت هذه لا كولور جايه ما جايه مارون ما جايه. درت الميلونج فيها خلط. درت الميلونج تاع الشوكولا مع البلو. درت كولورون بلو وخرجت لي هذه الكولور جايه كي شغل غري جو سي با كوم سا. فوالا غادي ندير دو كولور. فاصون غادي تشوفوهم قدامي دروك. فوالا نبداو بسم الله. فوالا هاوينا نوريكم. شوف كي درت لهم لي فلور. فوالا لا طارت تاعنا اللي كملت هكا بالسواق تاعها. درت ان فلوري. درت لا كريس كوم لا كولور دو سيمون. هاي وينا كاع لو تور. جيسبر تكون عجبتكم. فوالا ديروها ان شاء الله. تبعوا لي زيتاب ايتاب باغ ايتاب وان شاء الله تخرج لكم شابه. المهم ديروها وتاكلوها بالصحه وان شاء الله تكون عجبكم الفيديو. فوالا ومتفاصون انا غادي نوري لكم نحلها حتى كي تجي لو سوار با لو سوار 18h ولا 19h pour l'anniversaire تاع مون فيس. ونوري لكم كي جات من الداخل لوكا. المهم ونشارككم معايا في لانيفرسير. تشوفوا لو بوفي اللي درته تشوفوا كل شيء. هيا السلام عليكم تا من بعد ان شاء الله. راك تشوفوا فيها كي خرجت. عاملين لي 3 ايطاج كيما درناهم. لي فريز راك تشوفوا فيهم قدامكم تاني كي درناهم فارسي. شوف لا طارت هاهي. غادي نقسم لكم تشوفوا لاكوير قدامكم. شوفوا فيها. فوالا فوالا هذه هي جايه مسقيه بنينه غير نادير. جربوها وان شاء الله تنجحوا فيها. على بروشان فيديو ان شاء الله. والسلام عليكم.